السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير دو سيمستر 3. دونك هذا الفيديو هو غادي يكون خاص بلي تي دي بلي زيكزيرسيس لابليكاسيون ديال داكشي اللي شفنا في لي سيونس بريسيدونت، سيرتو لا بارتي ديال لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير اي لي زاغريغا دو موني، حيت شفنا لي كومبوزون دو لا ماس مونيتير اللي كيسون mesurés par les agrégats de monnaie M1 M2 M3. شفنا كل واحد لي كومبوزون ديالو. aussi شفنا لي contreparties de la masse monétaire، يعني هادوك les créances nettes sur l'économie, sur l'extérieur, sur l'administration centrale. قلنا انهم l'origine de la création monétaire، يعني اي composante de la masse monétaire راه عندها واحد لو contrepartie ديالها. وديجا شفنا بان قلنا هاد لي contreparties ils sont exprimés dans le bilan consolidé. في la partie de l'actif ديال le bilan consolidé. Par contre في le passif ديال le bilan consolidé كيكونوا les composants de la masse monétaire au sens large M3. donc في هذا l'exercice غنحاولوا نديروا l'application في l'exercice numéro 1. donc عندنا une économie simplifiée، خدينا une économie simplifiée composée d'une banque centrale اللي هو banque centrale BC، le cas du Maroc هو la BAM، ou une seule banque، خدينا une seule banque seulement ياك. Pour cette économie, on a les données suivantes sur les contreparties de la masse monétaire et les composants de M3. Donc, on a les données. Les billets, 380, dépôt à terme, montant 80, réserve de change, 60, dépôt en devise, 20, titre de banque sur administration centrale, administration centrale, 120, dépôt à vie, 200, titre de la banque centrale, BC, banque centrale, sur l'administration 60, administration centrale 60, bon à échéance fixe 40, certificat de dépôt 60, créance de banque centrale sur trésor 100, crédit octroyé par la banque à l'économie 120, titre de banque centrale c'est l'extérieur 80, titre de la banque sur l'extérieur 20 par la banque centrale ou la banque العادي, titre de la banque centrale sur l'économie 80 et titre de la banque العادي sur l'économie 140. السؤال هو présenter le bilan consolidé des attributions d'impôts de cette économie. donc le bilan consolidé, on trace le bilan. Alors le bilan consolidé, donc actif les guinées qui confient les contreparties de la masse monétaire ou le passif les qui confient les composantes. نبداو بالpassif, les composantes ديال M3. les composantes B هما B كاين في M1 هو B. dépôt à vie حتى هو كاين في M1، يعني إلا جينا نحسبو غنشدو M1 هما بيي ديبو افي. خصنا نديرو الترتيب ديما كنسبقو ب M1 بيي 380 و ديبو افي 200. هادو كيمثلو M1، يعني M1 غتساوي لنا 580 المجموع ديالهم. دونك بالنسبه ل M2 ناقص M1 ما عنديش M2 ناقص M1 ما كاين حتى شي كومبوزونت هنايا. الا كتلاحظوا M2 ناقص M1 كيكونوا فيها هذوك لي بلاسمون افي لي كونت سير كارني. هنا ما كاينش، عندنا اتيرم لا، هاد اتيرم كيكون في M3 ناقص M2. يعني دابا غنديرو ديبو اتيرم راه كيساوي 80. عندنا aussi autre composante، عندنا les dépôts en devise، عندنا le bon échéance fixe، وعندنا certificat de dépôt. كلهم داخلين في M3 ناقص M2، يعني داخلين في M3. دونك غنكتبهم. عندنا certificat de dépôt، le dépôt كتساوي عندنا bon à échéance fixe
fixe. Et enfin عندنا dépôt en devise. كل واحد نكتبو المونطون ديالو. دونك dépôt en devise 20 certificat 60 و bon échéance fixe 40. دونك certificat 60 bon échéance fixe 40. دونك هادو كيمثلو M3 ناقص M2. هنا M2 ما كايناش، M2 راه كتساوي 0، M2 ناقص M1 كتساوي 0، ما كايناش M2 هنا ديك. المهم هادشي بلا ما ديروش، هذا هاد M3 ناقص M2 راه كتساوي 120. دونك حنا حسبنا دابا كلشي هادشي. دابا المجموع ديال هادو راه كيمثل لا ماس مونيتير او سونس لارج، هادو هما لي كومبوزون ديال M3. دونك ها هما هادو دخلناهم. دونك غادي ندير ليهم كروا. صافي هادشي كلشي دخلتو ها هو مشاو. دونك هادشي الاخر اللي بقى ليا réserve de change, titre de banque sur administration centrale, titre de la banque centrale sur administration centrale, les créances de banque centrale sur le trésor, le crédit octroyé par la banque à l'économie, titre de banque centrale sur l'extérieur, titre de la banque sur l'extérieur, titre de banque centrale sur l'économie, titre de la banque sur l'économie, هادشي كلشي كيدخل في l'actif. يعني les contreparties de la masse monétaire. Donc les contreparties de la masse monétaire اول حاجه كنبداو بكريونس net sur l'extérieur. والأول باش كنبداو ونكتبو سميتو. هذا ملاش كيتكون نكتب داكشي اللي كيتكون منه هنا لتحت. داكوغ ملاش كيتكون نكتبو من التحت. دونك اول حاجه عندنا réserve de change. réserve de change يعني لو devise. réserve de change ها هو هادي réserve de change. هما دوك لا réserve اوفيسيال هما 60. هذا دخلتو réserve de change. شوفوا شي حاجه اخرى داخله في الاكستيريور باقي. الاكستيريور عندنا تيتر دو بنك سنترال سير الاكستيريور. ها هو تيتر دو بنك سنترال سير الاكستيريور. تيتر دو بنك سنترال سير الاكستيريور تا هو كيدخل فيه 80. Maintenant aussi titre de banque, la banque l'a dit, sur l'extérieur. هذا فيه 20. دونك المجموع هادو راه داخلين كلهم في الكريونس نت sur l'extérieur. يعني كنجمعهم عندي غير هاد التخوا هادو كنجمعهم. دونك كريونس نت سير l'extérieur. دونك يعني عندنا 160. ها هو الكريونس نت سير l'extérieur كيساوي 160. داخل فيه الريزيرف دو شونج، داخل فيه تيتر دو لا بنك سنترال سير l'extérieur و تيتر دو لا بنك عادي سير l'extérieur. داكوغ. دونك هذا اول كومبوزونت، اول كومبوزون ديال لي كونتربارتي. من بعد عندنا كريونس نت sur l'administration centrale. تا هو نحسبو شحال كيساوي ملاش كيتكون تا هو. حطو لي كومبوزونط ديالو. عندنا الكريونس دو بنك سنترال sur le trésor حيت قلنا l'administration centrale راه كتملا التريزور. دونك اول حاجه عندنا كريونس دو بنك سنترال sur le trésor. هذا هو 100. نكتبو تا هو المونطون ديالو. من بعد نشوفو واش عندنا شي حاجه اخرى. عندنا شنو اخر عندنا هما هادو تيتر دو بنك سير لادمينستراسيون سنترال و تيتر دو لا بنك سنترال سير لادمينستراسيون. جوج ما نكتبوهم 60 120. دونك عندنا تيتر هنا جوج تيتر. اول حاجه تيتر دو بنك سنترال سير لادمينستراسيون سنترال وعندنا تيتر دو بنك سير ادمينستراسيون سنترال. جوجهم راه داخلين في الكريونس نت سير ليكون سير لادمينستراسيون سنترال. دونك واحد 120 والاخر 60. دو لا بنك سنترال 60 هذا 120.
دونك هادشي تقريبا اللي عندنا فيهم، وهادشي اللي كاين. المهم نجمعوهم. دونك عندنا 160 160 و 120، دونك عندنا 280. بقى لينا اخر حاجه اللي هو لو كريونس. دونك راه هذا راه جمعت هادشي كلشي. كريونس نت سور ليكونومي، تا هو لا ميم شوز. شوفو مناش كيتكون، لي بارتي اللي كيتكون منهم. دونك اول حاجه عندنا crédit octroyé par la banque à l'économie. Donc crédit octroyé par banque à l'économie. Par banque à l'économie. هو 120 هو دخل. بس نشوفو كاين شي حاجة أخرى. عندنا تيتر دو لا بنك سونترال سير ليكونومي، هي 80 درهم. 80 تيتر دو بنك سونترال. هذا كيلو راه بنك عادي، بنك سونترال سي ا ليكونومي يساوي قلنا 80. اي اونفان تيتر دو بنك à l'économie. L'économie ou sur l'économie. L'économie, l'effet, donc combien? On a fait 140 sur l'économie. 140. Donc هادشي اللي عندنا في ميت. دونك غنجمعوهم، يعني يخرج لنا 340. 120 و 80 هي 200 و 140. دونك هادشي اللي كاين عندنا. كتلاحظوها حسبنا الكريونس نت سيغ ليكستيريور 160، الكريونس نت سيغ لادمينستراسيون سونترال 280، والكريونس نت سيغ ليكونومي 340. دونك غنجمعوهم، يعني فاش يخرج لينا التوتال هو 780. ها هو هذا كيمثل كونتر بارتي اكستيريور، كونتر بارتي سيغ لادمينستراسيون سونترال، و كونتر بارتي سيغ ليكونومي. دونك جمعناهم خرج لينا 780. بالنسبه لي كومبوز راه التوتال اكتيف خصو يساوي التوتال باسيف 580. دونك وين غلطت هنا نديرها 660. هاي غلط هنا في الحساب. 380 زائد 200 هي 580 زائد 80 660. 660 زائد 120 هي 780. 180. لا هذا راه عفوا هو هذيك راه ديزولي غلطت. هادي راه نيت 580. 580 حيت ام واحد داخل فيها البي وديبو افي بجوجهم. ديبو اتيرم لا، ديبو اتيرم داخل في ام 3. دونك ام 3 ناقص ام 2 راه داخل فيها هذا، حتى هذا داخل فيها، هذا داخل معاهم هذا. دونك يعني 80 زائد 120 يعني هي 200. دونك 780. دونك هما les contreparties de la masse monétaire 780 و les composantes de la masse monétaire تاهما 780. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا من هاد ليكزرسيس. ان شاء الله باقي غنخدموا دوطخ اكزرسيس في هادشي. غنحاول ليكزرسيس الجاي ان شاء الله نوريكم كيفاش نتراسيو لو بيلون ديال لا بنك سونترال، يعني ديال لا بان، والبيلون ديال لي بنك لي زيتابليسمون دو كريدي لي بنك. و ابري نديرو اكزرسيس نخلطوا فيه كلشي. غنخدمو بعدا اول حاجه اكزرسيس ديال لا بانك بحدو، اكزرسيس ديال البنك لي زيتابليسمون دو كريدي بحدهم، من بعد نجمعو داكشي كلشي في اكزرسيس واحد. جيسبيغ انكم استفدتوا.